التدريب ليه يا كابتن اسامه؟ انا مسكت النادي الاسماعيلي سنه 95 لما جيت من امريكا. فاكر انا لعبت ضدك حضرتك، كنت مع الزمالك انا ساعتها. مش كده يا خالد؟ حضرتك كنت مدير فني ساعتها. كنت انا مدير فني بتاع الاسماعيلي وعملت نتائج رائعه مع النادي. لو تتذكر في الوقت ده الاسماعيلي كان بينافس على البطوله. صحيح. الاسماعيلي كان الاول او الثاني او الثالث بين الاهلي والزمالك، ومنافسه قويه جدا. صحيح. الاسماعيلي يبقى في المركز الاول، يتعادل ماتش او مش عارف ايه، الاهلي بقى الاول، الزمالك بقى الاول، لعبه الكراسي الموسيقيه. مسكت النادي الاسماعيلي 33 مباراه. تمام. كسبت 20 مباراه وتعادلت في 10 مباريات وانهزمت في 3 مباريات. ده تاريخ. ده ريكورد موجود في النادي الاسماعيلي. بس لكن اصطدمت بقى بواقع سيء. في ايه بقى؟ انا جاي بقى يا خالد مش علشان بقى انا بقيت خواجه ولا مش، لا انا جاي علشان خاطر اللي انا اتعلمته عايز اترجمه، وعايز انت واخد بالك بحب ناديه، وعايز النادي يبقى ليه شأن كبير يعني من خلال التجربه اللي انا عشتها واللي انا شفته. لقيت نوع من ايه اللخبطه الاداريه، ان مثلا عضو مجلس اداره عايز ينزل يقعد على الدكه مع اللعيبه اثناء المباراه. والله يا خالد كده عضو مجلس اداره عايز مثلا ايه يدخل يكلم اللعيبه في يعني بدون ما ياخد اذن او مدير فني. انا كنت ارفض الكلام ده. مفيش الكلام ده. كان رئيس النادي في الوقت ده كان المهندس المهندس رحيل. وحضرتك تتذكر. والله يا خالد كان الراجل من احترامه للمبدأ اللي انا ماشي عليه كان يستأذنني، يا كابتن اسامه انا عايز اكلم اللعيبه. حاضر يا فندم اتفضل، قول لي اللعيبه ان المهندس رحيل جاي يكلمكم سواء قبل التدريب او بعد التدريب ايا كان. لكن هنا كان في انفصال تام بقى. هنا بقى مسألة الشلالية والتربيطات وفي من خلال التأثير على اللعيبة وإزاي استقطاب اللعيبة. بعض من أعضاء مجلس الإدارة عايز مثلا يتعامل مع لعيب أو اتنين بطريقة خاصة. أنت واخد بالك؟ فبدأ أنت واخد بالك لعبة المال تلعب الفلوس تلعب لعبتها، وبالتالي يبتدي نوع من الولاء للأشخاص وليس الولاء للنادي. دي مشكلة الإسماعيلي؟ دي مشكلة الإسماعيلي اللي أنا حاسس بيها لغاية النهاردة.